السلام عليكم، تنتمنى تكونوا بألف خير وفي صحة جيدة. تنعرفوا بأن غسالة الملابس أو لا ماشين لافي تتعدد وتختلف الماركات والأحجام. وفي هذا الفيديو إن شاء الله أنوريكم إن شاء الله طريقتي في غسل لا ماشين لافي أو غسالة الملابس بطريقة مبسطة وسهلة، وكذلك بعض النصائح لغسل الملابس. بسم الله على بركة الله. نبدأ في تنظيف غسالة الملابس، وتعرفوا بأنها تتعرض للكثير من الاستعمالات، وبذلك تصبح متسخة. فالغسالة أو لا ماشين لافي نحتاج ننظف فيها ثلاث أماكن جد مهمة. فهو الدرج العلوي تنعرفوا تنوضعوا فيه مسحوق الغسيل وكذلك ملطف الملابس. والوسط نحط فيه أو نوضع فيه الملابس المتسخة، وكذلك الدرج السفلي الذي ينزل فيه أي شيء موجود في الملابس قد نسيناه. أبدأ بالدرج العلوي، أضعه في الماء زائد ماء دافئ أو ساخن كما تريدون، وأضيف إليه الخل الأبيض، ثم أبدأ في تنظيف الغسالة أو غسالة الملابس. نبدأ برش المكان الوسط، ونبدأ نمسحه بهذه الطريقة كما مبينة في الفيديو، فوطة نظيفة وكذلك بالخل والماء والخل. جميع الأماكن الخارجية كذلك، الزجاجة وكل شيء. بالنسبة للدرج الأعلى يمكنك يا سيدتي استعمال فرشاة الأسنان، فهي تساعد في الوصول إلى الأماكن الصعبة. فمسحوق الغسيل يخلي الكثير من الأوساخ بسبب الرطوبة. فبالنسبة لي أنظف الغسالة تنظيف العميق تقريبا 3 مرات إلى 4 في السنة. بالنسبة للدرج السفلي الكثير من النساء تنسوا ينظفوه، ولكن جد مهم لأن بعض غسالات الملابس يوقع فيه الأشياء التي تنسوها في الملابس. وخصوصا أنا بالنسبة لي تيبقى لي الدبابيس ولا الفلايل ديال الحجاب دائما تنساهم. وضعي سيدتي فوطة لأنه بهذا المكان تخرج الماء. أنا بالنسبة للغسالة أو لا ماشين لافي تخرج لي منها الماء، فهذا المكان ينظف مع الغسالة. كما ترون الصدى بسبب الدبابيس ولا الفلايل اللي تنسى في الحجابات. فرشوا كذلك بالخل والماء وننظفوه.
حاولي سيداتي تنظيف جميع الاماكن، لان هذا التنظيف تنستعملوه مرة في 3 أشهر أو 4 أشهر. هنا كما ترون أنظف الدرج العلوي بعدما تركته في الماء والخل الأبيض. بهذه الطريقة تنظف لنا بسرعة وما تاخذش لنا الوقت كتير. وبالنسبة لي هو كذلك تنظفه بفرشاة الأسنان، لأن هذه فرشاة الأسنان تتوصل الأماكن الصعبة كثيرا، ما تنقدروش نوصلوا لها بالأصابع ديالنا وبفوطة. ترجع الدرج لمكانه، لكن قبل هذا تناخذ كما ترون هذا ديال الاذان اللي تنظفوا به الاذن، وتنوصل به الاماكن الدقيقه جدا باش تتنظف، يعني التنظيف العميق جدا للغساله. وأهم خطوة في هذا الفيديو وهي تنظيف الغسالة من الداخل. تتخذي سيدتي البروغرام 15 دقيقة 20 دقيقة، وتتوضعي في الغسالة الخل الأبيض. هذا تساعد الكثير الغسالة في التنظيف أولا، وكذلك التخلص من التكلس أو الكالكير. فهذه الطريقة أنا تنستعملها تقريبا كل شهر. تتبقى غسالة الملابس أو لا ماشينة لافي نظيفة وتتحميه لنا هذا الخل تحميه لنا من الكالكير أو التكلس. وهكذا تكون الغسالة ديالنا قد نظفت كذلك من المكان اللي في الوسط، وتنخلوها مفتوحة. بالنسبة لأهم مكان في الغسالة بعد التنظيف سيداتي أنصحك دائما بتنظيف هذا المكان. هنا هذا المكان وهذه البلاصة تيبقى فيها الفضلات وتترجع اللون ديالها أسود. لذلك أنصحك سيدتي دائما تنظيفها بعد كل غسيل، لأن الماء تيبقى هناك وما تيدير لنا الرطوبة في الغسالة. أبدأ على بركة الله بعض النصائح للغسيل سيداتي بالنسبة للمبتدئات، واللي ما يعني ما شاء الله كل شيء تعرف بأن الغسيل قبل غسل الملابس لابد من وضع الألوان لوحدهم والأبيض لوحده، حتى لأن بعض الملابس لما تنظفوها تتبقى فيها الألوان، وبالتالي يرجع اللون الأبيض لنا فيه الوان ترجعش اللون الطبيعي ديالو. بالنسبه
قبل تنظيف الحجابات سيداتي فلازم تنتبهي للدبابيس او الفلايل حتى ما يبقاش شي مشكل في لا ماشينه لافي او غسالة الملابس. النصيحة الثالثة تنصحك سيداتي قبل وضع الملابس في الغسالة أن تفتشي الجيوب بصفة عامة، سواء أي سروال أو بنطلون، لأن تكون فيه كثير من الأشياء ككلينكس، أو كذلك أصعب شيء تبقى فيه وهو النقود والفلوس. كذلك أنصحك سيداتي بوضع الملابس الداخلية وكذلك الجوارب في كيس خاص يباع في جميع الأماكن، هكذا تحتفظي بجميع الجوارب في مكان واحد، وكذلك الملابس الداخلية. بالنسبة لهذه النصيحة وهي جد مفيدة، أزيدي سيداتي الحزام من البنطلونات أو من أي شورت أو أي شيء، لأن الحزام سيضمن لنا الزجاجة ديال الغسالة، فلا تنسي. بالنسبة للنصيحة الأخيرة، بعد الانتهاء من الغسيل لابد من فتح الغسالة حتى تتخلص من الماء المعلق بها، وبهذا تتخلصين من الرطوبة. أتمنى أن يعجبكم هذا الفيديو وتكونوا استفدتوا منه، ولا تنسوا الاشتراك في قناتي وتدعموني، ولا تنسوا كذلك اللايك وتفعيل الجرس لكي يصلكم كل جديد ومفيد وعائلي.